السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي وخواتاتي الزوينين، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير، نتمنىكم نلقاكم في احسن احوال وصحة مزيانه. مبروك عواشركم، رمضان كريم. سمحوا لي في هاد العواشر ما درت لكم حتى شي فيديو. تحياتي لكم، شكرا للجميع وشكرا الناس اللي كيسولوا عليا في التعاليق. غبرت وما بقيتش حاطه الفيديوهات في اليوتيوب. تحياتي لكم كاملين. غنبقى نحط لكم في اليوتيوب وغنحط لكم الحساب ديالي في التيك توك ان شاء الله، الحساب جديد ان شاء الله حتى هو تبقاو تجيو تشاهدوني فيه. شكرا لكم بزاف. هنا خوتي، البارح رانا شاركت الفطور ديالي في التيك توك، واليوم ان شاء الله نشاركو معكم في اليوتيوب. مرحبا بكم عندي كاملين. هنا خوتي رانا درت الحوت، داكشي اللي قسم الله رانا درتو اليوم. جبت الحوت ودرت البصله هي الاولى، درت سميتو عليا البطاطا هي الاولى، وعاد درت الحوت. المهم اخوتي هنا جبت الشرن، وجبت نص كيلو الشرن هو اللي درت، وجبت نص كيلو ديال الشطون حتى هو. الشطون شوية رخيص، 15 درهم، هو ماشي رخيص، 15 درهم راه غالية خوتي. وفي هاد رمضان راه كاين 30 درهم، 20 درهم، الا رخص 20 درهم. هادشي علاش. المهم نستف اخوتي. هنا في الشرموله درت شوية ديال الابزار، درت غير شوية حيت درت الحرة مدقوقه، شوية د الكمون، شوية د السكينجبير، الخرقوم، وخلطت هنا ودرت الربيع والثومه طحنتهم في ال hachoir ورقدت فيهم الحوت ديالي. وديك الشرموله اللي عاد شط ليا حتى هي ندير فيها سميتو الشطون. تحياتي للجميع. المهم اخوتي راه غنبدا معاكم الفيديوهات، يعني حاجة وحده نقدر ما نبقى ماشي نبين وجهي، غنبقى نبين لكم غير يديا. واستسمح للمتتبعين ديالي الزوينين اللي كيتابعوني من مده دابا راه طالعه في 8 سنين وهما كيتابعوني في القناة ديالي في اليوتيوب. نتمنى خوتي ما تخلوليش على اللايكات، ضروري اللايكات باش كيطلعوا الفيديوهات باش نبقى نعطيكم الجديد. وانا داكشي اللي قسم الله، داكشي اللي كاين غنبقى نشاركو معاكم. اي حاجة زوينة نبقى نشاركها معكم اخوتي، نبقى نشارك معكم غير الايجابية، ما كاينش السلبية. انا خوتي ملي شفت الخضرة جبت الفلفله، الفلفله واخا غالية خوتي، هذه جبت عليه ناقصه شوية في الثمن، لقيتها ب10 دراهم، جبت نص كيلو ب5 دراهم. صافي اخوتي هنا غندير المطيشه ديالي الحامض، عرضت الطاجين ديالي، غنكمل معكم الشغل ديالي كامل. ها باش قلت لكم شاطت لي شوية الشرموله، انا عملت فيها سميتو، شاطت لي واحد الشرينه درت خليتها غنقليها مع الشطون. هنا درت واحد الكاس ديال الماء، كاس العنبه. نتمنى خوتي تقبلوا لي على الفيديوهات ديالي. والمهم اخوتي الظروف اللي دزت فيها، دزت في واحد الظروف صعيبة، داكشي علاش ما قدرتش يا خوتي نحط معكم فيديوهات. نتوما عارفوا مع الولادة، مع الوليدات ما كيخلوني ندير حتى شي حاجة. والله خوتي ما كنلحق نحك حتى شي حتى راسي، حيت نتوما عارفين الوليدات، جوج ديال الوليدات تبارك الله راه صعب في الترابي ديالهم، خصك تبدل ليهم، خصك توجد ليهم ماكلتهم، خصكم بزاف ديال الحوايج. والنعاس في الليل راه ما كنعش حتى للصباح باش كنعس، حيت مورا السحور كنعس، كنبقى نعس حتى ل 12، ما نكذبش عليكم والله الا 12 عاد كنفيق، بعد خاطر حتى كتودن الظهر عاد كنفيق. المهم اخوتي هذاك الشرموله غنخليها في الشرموله تما وغنمشي نقضي داكشي. شوفوا اخوتي الكوارث مورا الكاميرا شنو كاين. المهم غندوز لداك عزاكم الله، نجمع هاد الزبل كامل غنجمعو وغنضرب حكه ال potager، حيت نتوما عارفين غسلت الحوت تما. انا دابا كنرجع في دايرة فيها الرشاشه هادي زوينة، غنضرب لها حكه اخوتي، حيت ال potager عندي على قد الحال، غير موحلينه وصافي. راه نتوما شايفين البانيو عندي من تحت كيقطر ليا الماء من تحت، وغير راجلي هو اللي مقادو، جاب واحد المغطى ديال السطل ديال الصباغه وملصقها من التحت باش ما كيهبط ليش الماء بزاف. وانا كنت تقهرت بالسطوله، كل مرة كنهز السطل ونديه. واخوتي ديور الناس وما هادوما اللي كارف ديور الناس، ودعيو معايا الله يعفو عليا، ندير دوارتي يا ربي الحبيب. واخا خوتي غبويتو كوزينه ويكو ديالك وما يكونش ديور الناس، اللي صلحتي تصلحي ديالك واللي ما صلحتيش تبقى ديالك. فهمتوني يا خوتي؟ الله يسهل على كل وحده مسكينه ما عندها شي دارها، الله يسهل عليها، الله يسهل عليكم ويسهل على المسلمين اجمعين في هاد العواشر اخوتي. المهم غنحك تما غنحك ديك الجهة، انا غنوريكم داك ال potager دابا كاين عندي عاد طريف هذا، واحد الجهة لي هنا داك، ودايره واحد الجليجه هي اللي كندير عليها المسمنه اخوتي. اما باش نقول عندي ال potager كبير راه ما عنديش ال potager كبير. نتمنى من ربي يسهل عليا نتحول في مور رمضان ان شاء الله. ويكون عندي potager كبير ان شاء الله. وتشوفوا، حيت ملي يكون potager كبير كيشجعك دير المخامر، دير المسمن، دير شحال من حاجه، الشهيوات. اما ملي يكون potager خوتي صغير ما كتلقى، والمواعين ما كنلقى فين نحط. ديك ال salle à manger اللي كنت حطيتها للبيعه شحال هادي، ملي كنت حطيت لكم فيديوهات، قسما بالله هي اللي دخلتها للكوزينة وستفت عليها المواعين كاملين، هزت ليه بالي فات رمضان. ايوا الحبايب ديالي، الغزلان ديالي، الهلا يخطيكم عليا. ونتمنى خوتي عافاكم الكبيدات ديالي، الله يجازيكم بخير الا ما خوتي تعاونوا معايا، تعاونوا معايا خوتي، الله يرحم لكم الوالدين، تعاونوا مع اختكم باش اخوتي توصل داكشي اللي كتمناو، نولي نخدم على الفيديوهات ديالي، الله يجازيكم بخير. المهم اخوتي، الناس اللي في التيك توك، قناتي في اليوتيوب نظيره الوزانيه، الناس اللي في اليوتيوب والناس اللي في اليوتيوب هنايا القناة ديالي سميتو يوميات نظيره. الله يجازيكم بخير لما هجموا لي على ال compte ديالي، هجموا على عندي في اليوتيوب، هجموا عندي في التيك توك. الله يجازيكم بخير، وقفوا مع اختكم فضلا وليس امرا، حسبوني اختكم، حسبوني مهمتكم وما تخلوش عليا. شوف اخوتي، تحت ال potager كل مرة كنمسح كيغمال ليا تما، كنحط المعينات حيت ما كنلقى فين نحط. هذيك البلاصة كلها مصوباها انايا، درت لي طاجين راسي تما وقديت داكشي اللي خصني نحط حطيته تما. نتوما عارفين المعين بزاف، وملي تجي تحتاج شي حاجة ما تجبرش شي حاجة اللي نفعك، الحاجة اللي كتنفع تنفع، والحاجة اللي ما نفعش ما نفعش. صافي خوتي، هنا المهرس هو عندنا نمسحو، غنحطو حتى هو في ديك البلاصة نقلبو. وانتم معايا الكبيدات ديالي، نتمنى من الله يوقف معايا ومعاكم ومع المسلمين من في هاد العواشر يا ربي. الله يجعل ربي يسهل عليكم. نتمنى خوتي توقفوا معايا. والله اخوتي لا دايزه في واحد الظروف صعيبة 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 بزاف والله. اليوم واخا يخدم هذا الوقت هذا، خاص يخدم الراجل والمراة والدراري ويلا يجيبوا الوقت قسما بالله. شوف اخوتي، هذا كرتونة الحليب والله البارح جبتها في العشية قسما بالله، دابا مشاو جوج كراطن، باقي ربعه الكراطن، فيها 6، دابا باقي 4 قسما بالله. البارح في العشية جبتها مع الوليدات تبارك الله، هذوك الصغارين اللي كان هذوك اللي كيرضعوا الحليب، ما كتقدنيش اخوتي، كدير لي 4 ايام ما كاملاش. هذا الشيء اخوتي علاش باغا نخدم على القناة ديالي في اليوتيوب، باغا نخدم على تيك توك ديالي، وباغا ان شاء الله نتعاون باش ماكا. انا خوتي شطبت مورا الفران ومورا البوطه. الله يجازيكم بخير، وقفوا معايا. انا ما كنطلبش شي واحد يعطيني، ماشي كنقول لكم اعطوني، انا كنقول لكم غير تابعوني في قنواتي، الله يجازيكم بخير. تابعوني في الصفحة ديالي على اليوتيوب وعلى التيك توك، الله يجازيكم بخير. انا ما كرهتش ندير الفيسبوك، انا ما لقيتش اخوتي اللي يتعاون معايا واللي صوب ليا الصفحة، ما لقيتش حتى شي واحد يتعاون معايا، حيت عندي الله وانتم العزاز الغاليين. شوف اخوتي، دابا رانا جمعت ونقيت الدنيا قديت. شوفوا ديك الطابله شحال هزالي، شوف ال potager قداش، ال potager غير صغير اخوتي، راه شي مي كيعمر ليا بالمعن، ما كنلقى فين ندور، والله ما كنلقى فين ندور اخوتي. المهم ديك ال salle à manger رانا حاطه تحت منا العجب المعجب وفوق منها، والطاجين ديالي اخوتي راه يطيب. سمحوا لي ما شاركتي معكم حتى يطيب، والله سمحوا لي، المرة الجاية نشارك معكم الفطور ديالي اخوتي. وني كتجيني حشومه والله، الانسان كاين المسكين اللي ما عندوش باش يفطر، وانا نبقى نوري الناس مساكن كاين اللي ما عندهمش باش يفطروا ويبقاو يشوفوا الناس الطابله بحال هكاك. انا بعت المرات قسما بالله ما نكذب عليكم، الا البارح باش فطره بالحريره بوحده، ودرنا البويضات واحد 6 ديال البويضات.